واحنا سلام. كده يلا يا طيب يلا. كمل انت ماشي سلم. بان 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 خلاص سلم انت ماشي لا تقول سري. اي اخوان كمان ارجع كمان كذا ارجع كمان. يا بيسار يلا بيسار. طيب يلا يا اخوان انت ماشي. يلا يا طيب يلا يا زول يلا يا شيخ قفل التصوير الله يرضى عليك يلا.